بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم، بيانفوني على شان ميليسا كاهنة. اليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا ماشي لا كويزين، نخرجوا شويه من لا كويزين. كما تعرفوا لاشان ميليسا كاينه دو طون زون طون، يعني نبدلوا ساعه لساعه، نبدلوا الموضوع شويه استوس بوتي، شويه تدابير منزليه. واليوم يعني سويت افو دوموند، يعني فريمون لحيتو بزاف عليا، قلتوا لي ميليسا كاينه يعني احكي لنا شويه على التجربه تاعك مع دراسه البنات. يعني هنا انا جي ريماركي باللي الله يبارك، يعني دو نومبروز يوتيوبرز الله يبارك ما شاء الله عليهم، يعني راهم يطرقوا بزاف هاد الايام من هاد المواضيع، يعني لا سكولاريتي تاع لي زونفون. فانا مانيش حندير تكرار، مانيش حنتكلم على كيفاش ننظم وقتي مع بناتي، ولا كل وحده وعندها نظامها، وكل وحده يعني على حساب لومبلا دو طون تاعها، وكل وحده على حساب عقليتها. كاين مراه خفيفه وكاين مراه ثقيله، كاين مراه عندها الخاطر، كاين اللي ما عندهاش الخاطر، كاين اللي عندها مستوى يعني لاباس به، كاين اللي عندها مستوى يعني محدود. ما نقدروش يعني اون بو با ما نقدروش يعني نعمموا هذا الموضوع، فكل وحده والقدرات تاعها، وكل وحده راح تكتسب يعني الخبره تاعها مع الوقت او فور يا ميزور. انا هنا حنهضر على نقطه يعني اللي بزاف سالتوني عليها، اللي هي انا يعني حبيت نتكلم على لي زونفون اللي حيقراو لا لونغ اترونجير، يعني اللي حيبداو اول مره اللغه الفرنسيه. في بلادنا في لي زيكول ايتاتيك يبداو في السنه الثالثه بريمير، واللي يقراو في ليكول بريفي يقراو يعني من لا ماتيرنيل، يدخلوا ماتيرنيل يبداو ديريكتومون الفرونسي. انا جو سوي بور هاد ليدي، لانه ان انفون كي يكون صغير يابسورب، يعني المخ تاعو يابسوربي كلش. ان انفون يعني قد ما تعطيله لغه على بكري قد ما يزيد يفهمها اكثر واكثر. عن تجربتي الخاصة أنا، يعني كاين بزاف اللي سألوني قالوا لي يعني كيفاش قدرتي تعلمي بناتك هاد اللغة، يعني يتكلموها بفصاحة. كنت حطيت لكم قبل اون فيديو داروها يعني هما وحدهم، داروا اون بتيت فيديو يعني هكا سامبل اونفون، وحطيتها يعني ما حبيتش نخليها لهم في خاطرهم. بزاف جاتني اسئله، بيان سور كاين اللي كانوا كونتر، اللي قالك علاش تخلي بناتك يتكلموا اللغه الفرنسيه. انا هادو ما نجاوبهمش، انا نجاوب الاخوات اللي عطاوني سؤال قالوا لي يعني الله يبارك كيفاش لحقوا الوغاج يتكلموا بكل فصاحه، يعني فريمون تري بيان. انا نعطيكم السر الاول يعني عن تجربه. السر الاول اللي خلاهم يتكلموا، يعني ان انفون يتكلم فرونسي يعني بكل طلاقه بلا ما يكتبها، من عند لا تلفزيون. يعني كي تحطي لونفون تاعك قدام لا تلفزيون وتحطي له بروغرام فرونسي، ايا كانت اللغه، يعني لغه حيه تكون فرونسي ولا انجلي ولا كيما حبيتي، يعني تكون اون لونغ اترونجير يعني لغه اجنبيه. هذا الطفل انا يعني من تجربتي بناتي نحطهم يعني كي يكونوا صغار ابارتيغ دو 4 6 موا، تصوروا نحطهم قدام لا تلفزيون، راهم في لاشيز تاعهم، راهم يتفرجوا في البدايه رايحين يركزوا غير على الصور، اي افيك لو طون راهم يعني العقل تاعهم راهو يستوعب الكلمات. نتفاجأ انه ا 2 ans نلقاهم يهضروا تخي تخي بيان. كما قلت لكم ا 2 ans تلقاي الطفل تاعك يتكلم بكل فصاحة. لازم بنتي بيان سور تعاوناه. لا تلفزيون قلت لكم هي العامل الرئيسي، يعني نأكد ونعاود العامل الرئيسي اللي تعاونوا. اليوم راح نتكلم على سر واحد اخر، اللي هو ان انفون يعني ما يكفيش الحال انه جوست يهضر فرونسي جوست بور بارلي، لازم له غرامير، يعني يعرف كيفاش يكتب، يعرف كي كومون كونجوغي، يعرف الفوكابولير، يعرف لورتوغراف، هادو كامل يعني ليكريتور. يلحق وقت وين لازم يكتب لو فرونسي، يعني ماشي غير يهضروا، لانه اكرير اون فرونسي ولا بارلي اون فرونسي سي با لا ميم شوز. دونك انا التجربه تاعي اللي هي واش نقدر نقول لكم، انا عندي هنا يعني واحد القناه راح نهديها لكم، ما عندي حتى علاقه مع هاد القناه، راهي يعني ما راهي نيفو ني كولابوراسيون ني بوبليسيتي ني ريان دو تو، ما عندي حتى شراكه. هاد القناه راهي يعني ان تريزور بور موا اي بور مي في، وحبيت نهديها لكم بما انكم يعني انتم طلبتوا باش نعاونكم. القناة هذه c'est une chaîne française تاع un monsieur, un prof de français qui s'appelle Yannick Sayer. Vraiment vous allez être vraiment aux anges كما يقولوا. عندكم معلم
اون فرونسي تجيبوه لداركم. صدقوني يعني ماكو حد تكلفوا روحكم، ما حد تخلصوا. سي دي كور يعني gratuits, voilà. Il donne des cours formidables en français. Il couvre tous les niveaux. من الماتيرنيل حتى ل CE1, CE2, CM1 et CM2. Le collège, le lycée même. يعني واش راح تزيدوا؟ يعني اي وحده حابه تقري وليدها il faut s'abonner à cette chaîne. يعني قلت لكم عندكم un prof de français formidable. Il est là pour يعني tout le monde, même pour les personnes qui ont des difficultés français. انا ما صدقوني والله ندخل نتعلم. كاينين بزاف عفايس اللي ما شفتش عليهم كي كنت صغيره بلاك ولا نسيناهم مع الوقت والمسؤوليات. j'apprends toujours كما يقول لك on apprend à tout âge. قلت لكم من السنه الاولى من الماتيرنيل اللي حبيتوا تعلموا الفرنسي دخلوا لهذه القناه، رايحين تتفاجئوا فريمون. عندكم ان بروف دو فرونسي على لا ميزون مع ولادكم اون بليس بار فيديو. كاش حاجه يعني اللي ما كوش راح تلقاوها عندكم بالبزاف. ميم نتوما في لا كونجوغيزون دي فوا نحصلوا ولا عندكم هاد لاشين تلقاوها. بصح راهم يعني يتباعوا بارتو، ماشي غير في ليكول بريفي، يعني يتباعوا. كاين اللي ما عرفوش نقدر ما نعاونهم منين يشروهم. مانيش راح نهضر باغ فيديو، ما يقدروا يتصلوا بيا نوري لهم منين يشروهم. باغ اكزومبل هذا لو ليفر هذا يعني جو كونساي لي جون باش يشروه تاع لو CE1. هذا فيه لو فرونسي، فيه لا ليكتور، écriture, grammaire, vocabulaire, orthographe et étude de code. alors انا واش يعجبني في هذا الكتاب يعني ابار لا ليكتور ابار فوكابولير كيما راكم تشوفوا هنا هاوليك. يعني نحب ننصح كامل الناس به. عندكم لي تكست، عندكم كومبريهنسيون دو تكست، عندكم لا كونجوغيزون، فوكابولير، كل خطره واش كاين. كيما هنا عندنا غرامير اليوم باغ اكزومبل. هادوما هنا باغ اكزومبل عندكم دي زيكزامبل. هنا عندنا فوكابولير تو سا. سكي مي بلي في هذا لو ليفر كيما قلت لكم اي حاجه نحصل فيها في الكونجوغيزون باردون نروح لا فان تاع لو ليفر. هاملك عندنا لا كونجوغيزون اي لي طون. هاملك لي فيرب دو بروميير جروب. دونك انا باغ اكزومبل انت راهي تقرا حصلت باغ اكزومبل في غراندير لو فيرب غراندير ا لامبارفي باغ اكزومبل. alors نروح لهاد لو ليفر نحوس لي فيرب تاع دوزيام جروب في l'imparfait. Le verbe être à l'imparfait, le passé composé ou le futur, vous avez des exemples. Alors, هنا par exemple, je comprends بلي à l'imparfait عندي AIS, AIT, IONS, IOZ, INT. Donc هنا je peux يعني appliquer هاد l'exemple à tous les verbes du premier groupe à l'imparfait. Et ainsi de suite, le passé composé par exemple, le présent et le futur. هاوليك عندنا كامل les verbes. هاوليك dire par exemple. donc انت يجي لك un enfant يقول لك ماما comment je conjugue le verbe dire au passé composé. donc تجي directement تلقاي هاد لو تابلو تاع لي ليفر هادو تاع لي فيرب. هاوليك كامل لي طون. انا هاد الكتاب يعني نعتمد بزاف عليه. alors نتوما راكم مع ولادكم راكم تقراو لهم يعني un niveau لاباس به. le fait de lire des histoires à vos enfants même نتوما يعني صدقوني والله انا يعني j'apprends beaucoup avec mes enfants. ولا كيما هاد l'histoire تاع بوب لو ميكروب جو بونس بزاف اللي يعرفوها. دونك هي فيها فايده والانسان يتعلم دي مو، يتعلم كومون كونجوغي ولا ما كاينش غير يعني هذا الكتاب. انا جو كونساي لي جون باش يشرو سو جور دو ليفر. دائما يكون عندكم ان ليفر فيه يعني كما قلت لكم ان بو دو تو غرامير تو سا فوكابولير اورثوغراف. توجور يكون عندكم ان ليفر تاع دي زيستوار دي بتيت زيستوار باش نعاونوا لي زونفون تاعنا على لي سيلاب. ويكون عندكم بيان سور ان ليفر دو ماتيماتيك. يعني ما تستناش وليدك يقرا لك ماتيماتيك غير بالعربيه، لازم تعاونيه ميم اون فرونسي. علاش؟ comme ça il pourra apprendre يعني les chiffres كما قلت لكم les mathématiques, les additions, les soustractions. donc أنا je vous conseille toujours 3 genres de livres. واحد كما قلت لكم فيه كلش la compréhension, la lecture, vocabulaire, tout ça. واحد pour les mathématiques وواحد pour les histoires. أنا ما ننساش يعني ونقول ونعاود أنه لازم
باش تكملوا وتكونوا واقفين هاد لاشين يانيك ياسر. سي ان كادو دو ما بار. كيما انا يعني جو سوي فريمون تري كونتونت دافوار رونكونتري سيت شين. انا متاكده انكم انتم تانا رايحين تفرحوا بها بزاف، وراح تعاونكم بزاف في لابرونتيساج دو لا لونغ فرونسيز مع ولادكم ا تو تاج. Bonjour, je me présente Yannick Seyer. Bienvenue dans ce cours de lecture et d'écriture cursive française afin de reconnaître et d'identifier les sons français. Bonjour. Bonjour les amis. Comment vas-tu, Syllabe? Super. Vas-tu à l'école? Oui, je suis en CE1. Et qu'apprends-tu? Les tables de multiplication. Oui, et c'est difficile? Non, c'est simple. Connais-tu la table du 5? Oui, évidemment. Bien. Veux-tu la réciter pour moi et tous tes amis? Oui. Alors, répétez avec nous les amis. Tu es prêt, Syllabe? Oui. Ok. Une fois 5. 5, Deux fois 5. 10, Trois fois 5. 15. كان هذا موضوع اليوم اللي كان تعلم اللغة الأجنبية ولا اللغة الفرنسية مع ولادنا خطوة خطوة دو A à Z. ونتمنى ان شاء الله انه تعجبكم الفيديو تاع اليوم. نتمنى ما نكونش كثرت عليكم، لكن صدقوني انه دو بون كور راني نخدم معكم، وماذا بيا ما نخبي عليكم حتى حاجه. نقول لكم تهلاو في رواحتكم، تهلاو في ولادكم، وروحوا معاهم غير بالعقل. واللي عندها وليدها مازال ما تدخلش يقرا، مازال ميم با ما تدخلش ماتيرنيل، نوصيها ونعاود حطيه قدام لا تلفزيون، حطي له لي بروغرام اون فرونسي، سينون ديروا له لا شين يوتيوب، حطي له دي بروغرام اون فرونسي. اذا حبيتوا نزيد ندير لكم اوتر فيديو فيها دي شين يعني اللي تقدروا اللي يعاونوكم بزاف، سي دي شين سور يوتيوب اللي يعاونوا لي بزاف بناتي في لا كومبريهنسيون في الفوكابولير تاعهم. يا با بروبليم، نستنى دائما التعليقات تاعكم ونقراها، وكل ما نشوف يعني طلبات من نفس يعني من نفس النوع اكيد راح نلبيها. نتمنى ان شاء الله نتلقاكم من الفيديو تاعي بروشين فيديو في احسن الاحوال. سيغمون حتكون في لا كويزين، اكيد ندورو نعاودو لا كويزين. نقولكم تهلاو في روحتكم لي مامون، ربي يعاونكم، ربي معكم، اي على بروشين. سلام لي ميسات.